رقدت؟ مازال ما رقدتش، هي قاعدة. راني حاير دوك، كيما نقولوا راه الليل شوية الهواء، في النهار كيفاه؟ في النهار كيما قبيل c'est 54، 54 درجه قبيل. تحت الظل. اه. حول ولا قوة الا بالله. آه، بزاف. ربي يفرج ان شاء الله. كارثه، يعني 12 سنة normalement منتجاتها كاين اللي يقراو، je sais pas، كاين اللي يلعبوا، كاين. وكنت نهضر مع الحاج ثاني قال لي الدواء تاعها ما عندهاش الدواء اللي تقدر تتحرك به. امين، ما نديها لا دير لا المساج لا نشري لها دواء. لازم دير المساج، اعاده تاهيل الحركي. ولازم لا كاين rééducation. إيه، ولازم كاين واحد الدواء تمشي به. نعم. كاين واحد الدواء تمشي به، يقول له Dépakine. اه oui. ما قدرتش نلحق ما نشريه. ما تشرب كاع الدواء. ما والو، عدى عامين والو. زاد ولا غالي. ايه وزاد، ايه غالي عليا، ما نقدرش باه نشريه. كيفاش الحاج نسقسيك والله، كيفاش راكم عايشين؟ كيفاش راك تصرف؟ كيفاش؟ واش راح ندير؟ منين تجيب القوت؟ منين تجيب؟ واش راح نديرو؟ كاين نهار توالي في خدمة نخدمو 10 قاعدين، الخدمة ما كانش. لا حنا ناس ياسر من امثالي انا، مش انا. على بالي. هي واش راح يدير؟ حنا ناكلو جدك كسرة كي نصيبولو طرف نتاع ماء، بصح مانيش حيران انا هاي والله اللي تحير. ربي يفرج ان شاء الله، ربي يفرج عليك ان شاء الله، كاع يعاونوك ان شاء الله، كاع يتضامنوا مع حالتك، وبالاخص يشوفوا الاحلام ان شاء الله ويعاونوها.